مرحبا. رح نحكي بهذا الفيديو عن علاج الشخير غير المصحوب مع اختناق بالتنفس أثناء النوم. الشخير هي مشكلة منتشرة بيعاني منها عدد كبير من الأشخاص، وكمان بيعاني منها الأشخاص اللي بيرافقوا أو بيشاركوا المريض بنفس الغرفة. وهو زي ما بنعرف هو عبارة عن صوت مزعج ناتج عن مرور الهواء خلال المجاري التنفسية العليا المتضيقة أو المرتخية، فبيعمل اهتزاز في الأغشية الموجودة فبنتج منه صوت الشخير. يعتمد علاج الشخير على أسباب الشخير، ولكن هناك بعض الإجراءات اللي ممكن إنه الشخص يعملها لحتى يحاول إنه يخفف من مشكلة الشخير. أول إشي إنه إذا كان الشخص يعاني من زيادة بالوزن أو السمنة، فتخفيف الوزن ممكن إنه يحل مشكلة الشخير. تاني إشي اللي هو التوقف عن التدخين، التوقف عن شرب المشروبات الكحولية، أيضا إنه محاولة تجنب أخذ الأقراص المنومة أو الأدوية المهدئة قبل النوم، وكمان إنه الحرص على النوم على الجانب وليس على الظهر. في حال إنه مشكلة الشخير استمرت أو إنها كانت مشكلة جدا شديدة مؤثرة على الشخص أو على شريكه، أو إذا كانت أيضا مترافقة مع اختناق أو توقف بالتنفس أثناء النوم، يجب مراجعة الطبيب. وأيضا إذا ما نفعت هاي الوسائل اللي حكينا عنها بالعلاج الشخير، هلا عند الطبيب سيتم فحص المريض وإجراء الفحوصات اللازمة وتنظير للأنف والمجاري التنفسية العليا لحتى نعرف إيش مشكلة أو وين سبب التضيق اللي بينتج عنه الشخير. والعلاج بيعتمد على هذا الجزء اللي بسبب هاي المشكلة. فإذا كان الشخص بيعاني من مشاكل في الأنف مثل احتقان في الأغشية المخاطية الأنفية، لحميات في الأنف، أو انحراف بالوتيرة، فممكن الشخص ينعطى بخاخات في الأنف أو عملية لتعديل الوتيرة أو إزالة اللحميات لحتى إنه نفتح الأنف ونحل المشكلة. إذا كانت المشكلة هي في اللسان وإنه اللسان برجع وبيسكر الحلق أثناء النوم، فممكن هناك في عبارة عن أجهزة خاصة ممكن إنه يلبسها المريض وقت النوم، بتعمل على دفع اللسان والفك السفلي إلى الأمام، فبتساعد إنها تضل المجاري التنفسية العليا مفتوحة. أيضا إذا كانت المشكلة إنه تضخم باللوزتين أو نزول في سقف الحلق، فممكن برضو إنه نلجأ لعملية استئصال اللوزتين، أو مرات ممكن إنه نلجأ لعمليات شد سقف الحلق باستخدام الليزر أحيانا. النقطة المهمة إنه العلاج الجراحي في الشخير إحنا بنلجأ له عادة كآخر خيار، فدائما بنحاول إنه ننصح المريض إنه بتخفيف الوزن وتعديل نظام الحياة، وأحيانا بنلجأ للبخاخات أو وسائل أخرى ممكن إنه المريض يستفيد منها قبل اللجوء إلى العلاج الجراحي.